okay، رح نسمع هلا ال sound standard. هذا تقريبا ال sound بيكون 600 وات. مثل ما عم تسمع، رح علي الصوت فرانسوا. رح نسمع هلا ال Bang and Olufsen ونسمع الفرق. Wow. وال Bang and Olufsen بيعطيك crystal clear sound، يلي هن 13 speaker بيعطونا قوة 1000 وات، مصنوعين من الالومنيوم very light، ووزنهم ال 13 speaker 14.49 grams. هي هلا المعركة هي معركة وزن، قديش بتقدر تخفف وزن السياره، قديش بتربح تسارع اكثر وقوه اكثر. يعني هيدي هي هلا المعركة حاليا بين مختلف صانعين سيارات ال super car.